أنا وانتم طيبين. خلاص رمضان على الأبواب، ومن أهم وصفاته هو الفول المدمس. النهاردة هنعمل فول بطريقة صحية من غير افتكاسات ولا من غير اختراعات. طريقة جدودنا، الطريقة الأصلية، طعمها حلو وكمان شكلها مميز جدا. اللون حلو وكمان حبات الفول بتكون دايبة دوب. النهاردة هنعمل فول بخطوات سهلة وبسيطة جدا. هقولك كام تريكة كده لازم تخلي بالك منهم. مش هيطلع زي بتاع المحلات، هيطلع أحسن وأنضف، عشان المحلات بيضيفوا عليه إضافات خطيرة جدا وبتدمر صحتنا. وهقولك إيه هي الإضافات اللي تخلي بالك منها وتشم ريحة الفول إياك تشتريه. يلا بينا نسمي الرحمن. طريقة الفول القمر دي، جبت كيلو كده فول من عند العطار، ويكون فول بلدي، ده أحسن أنواع الفول للتدميس وبيطلع حلو جدا معاكي. هفضيه كده من الكيس وانقيه كويس جدا، اتاكد ان مفيهوش حصى او طينه او اي حاجه، واغسله مره واتنين وتلاته عشان ما يكونش فيه اتربه. بصوا كده لازم تخلي بالك من حبايه الفول تكون مقفول كويس، ما تكونش مسوسه او تكون فيها فتحه. الخطوه دي بتكون مهمه جدا عشان تضمني ان حبايه الفول بتاعتك سليمه، ما يكونش فيها اي حشرات او سوس. تغسلي الفول مره واتنين وتلاته، وبعد كده ننقعه بميه سخنه بتغلي. وخطوه النقعه دي مهمه جدا علشان القشره بتاعت الفول مش بياخد وقت، اللي بياخد معانا القشره. هتنقعيه كام ليله كامله او 12 ساعه كاملين علشان تضمني ان حبايه الفول او الفول بتاعك ما يتاكسدش او كمان ما يعملكش انيميا، بدل ما الفول يبقى له فوائد كله اضرار. وخطوه ان احنا نلينه قبليها بليله دي واخدينها عن جدودنا. والخطوه دي اكتشف الدكاتره والعلماء ان الفول القشره اللي فيه لازم تتلين كويس علشان بتدي اضرار وكمان بتعمل انيميا. بصوا ما شاء الله، بعد ما لينا الفول كده يا حبايبي ليله كامله، هشطفه يا حبايبي زي ما انتم شايفين، واحط برضو احنا النهارده هنشتغل في الحل. اضافاتنا بسيطه جدا وهتفرق جدا في الطعم. معاك كده 3 حبات من الطماطم، ولو حابه تزودي لغايه نص كيلو هيكون حلو جدا، ما تخافيش مش هيبوظ منك ولا اي حاجه. وهقول لك ازاي تحافظي عليه. ما شاء الله تبارك الرحمن، الطماطم بتدي طعم مميز جدا للفول، وكمان بتدي لون مميز جدا. وهنا عندي كوبايه من الفول المدشوش، ولو ما عندكيش فول مدشوش هقولك هتعملي فيه ايه دلوقتي. وكمان كوبايه من العدس الاصفر، وده حلو جدا، وهقولك برضو على البديل بتاعه. لو ما عندكيش الفول المدشوش مش متوفر عندك، بعد ما الفول يلين معاكي كده قشري كده قد كوبايه من الفول، وحطيها على طول على الفول كده على طول، هتخلي الفول معاكي لونه فاتح، وفي نفس الوقت هتخليه يستوي ولو بسرعه. حابه تستغني عن العدس، بس العدس بيدي لون حلو جدا، ما تخافيش، ولا العدس هيبان ولا الفول هيبان. وهقولك ازاي تخلي بالك ان الفول بتاعك يكون مزبد ويطلع معاكي زي الفل كده، وطعمه احلى من بتاع المحلات 100 مره. وهقولك تخلي بالك لما تشتري فول من المحل وتخلي ريحته مغيره، هقولك هم ضايفين عليه ايه، بس ما تتخضيش. هضيف ميه سخنه مغليه كده، وعلى طول ارفعها على البوتاجاز. اول كده يا حبيبي ما ارفعها على البوتاجاز، اتاكد ان النار بتاعتي تكون متوسطه كده لغايه لما الفول يبدا يغلي. اول ما الفول يبدا يغلي كده كل 5 دقايق اقلب فيه. وهقولك الفول هتسيبيه امتى كده، بس اهم حاجه تخلي بالك ما تنسوش ان هو على البوتاجاز. بصوا كده رفعت على طول على الحله، والنار هنا عندي كانت عاليه زي ما انتم ملاحظين. الطماطم رفعت على الوش. ولو مش هتضيفي طماطم برضه هيكون لذيذه، وهقولك بديل الطماطم ممكن تضيفي ايه. بصوا ما شاء الله الفول خلاص بدأ يدخل في التسويه، وبدأ لونه يفتح معايا زي ما انتم شايفين كده. وهغطيها، اهم حاجه تقلبي وتغطي علشان الكاميرا بتاعت الفول هو يستوي. بصوا ما شاء الله، وده كان تقريبا بعد نص ساعة. اهم حاجة تتأكدي ان في مية، ولو نقصت المية معاكي حطي على طول مية سخنة. خلي كده جنبيكي حلة صغيرة فيها مية سخنة بتغلي، وتضيفي كل شوية شوية علشان الفول ما ينشفش معاكي. شايفين ما شاء الله الطماطم بدأت تستوي معايا، وحبات الفول بدأت تستوي كده، بس لسه ما دخلتش في التدميس. هنا بقى هنهدي البوتاجاز خالص كده زي الشمعة، نهديه خالص خالص بالشكل اللي هتشوفوه دلوقتي. بصوا ما شاء الله يا حبايبي، حبايه الفول كده حلوه. هقلبها كويس واتاكد ان الميه مغطياها، واروح مغطيه على طول الحله بتاعتي كل دقيقه كده اغطيها علشان الفول ما يأكسدش معاكي ولونه يسود. بصوا الجمال، لازم نخلي النار هاديه بالشكل اللي انتوا شايفينه كده. بصوا في الاول خليتها على النار العين الكبيره بتاعت البوتاجاز، وبعد كده نقلتها على العين الصغيره وهديت النار خالص بالشكل اللي انتوا شايفينه. وبعد كده فتره رجعت له كده ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. يعني ده تقريبا بعد ساعه ونص والفول على البوتاجاز ما شاء الله. وبعد كده يا حبايبي بعد ما اتاكدت ان الفول استوى كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هديت البوتاجاز اكتر. بعد ما الفول استوى معايا هديته اكتر، وسبته بالظبط 3 ساعات الفول على البوتاجاز
على نار هادية علشان الفول يزبت كده ما شاء الله، ولا طماطم باينة فيه ولا عدس باين فيه ولا فول مدشوش باين فيه. بصوا الجمال، بصوا الفولة كده بقيت زبدة زبدة خالص. هنا بقى لو حابة الفول باللون الطبيعي الجميل ده حلو خالص، وناس كتير بتحبه كده وهو لونه محمر شوية من الطماطم اللي احنا حاطينها. بقى لو حابة تستغني عن الطماطم اللي احنا ضفناها، ممكن اقولك تعملي ايه تركة بسيطة جدا تجيبيها من عند العطار، هتفرق معاكي في لون الفول، هيطلع كمان احلى من بتاع بره 100 مرة وانضف. واهم حاجة تخلي بالك ان الفول اللي تشتريه من بره ما يكونش ليه ريحه مميزه، وهقول لك الريحه هتكون ايه. انا جبت يا حبايبي كده من عند العطار ب5 جنيه لون فول، وهما تقريبا كانوا اقل من ربع كيلو، وهيفضلوا معاك لرمضان وبعد رمضان، علشان احنا هنحط سنه شايفين كده، سنه صغيره جدا. ممكن الخله كده الخشب تحطيها في الميه وبعد كده تنزلي الخله في اللون، واللون ده هيكون مظبوط جدا. شايفين حطيت كده ربع كوبايه من الميه ونزلت عليها باللون، ما حطيتش اللون مباشره على الفول. وهقول لك دلوقتي انا هعمل ايه في الفول. الفول لونه حلو كده زي ما انتم شايفين، وده اللون الطبيعي بتاع الفول الجميل الحلو جدا، حتى بنجيبه معلبات كده. لكن لو حابة تجيبيه زي ما بنجيبه من المحلات، بصوا الفول وجماله زبدة خالص تبارك الرحمن، والريحة جميلة، وريحة تدميس الفول في البيت يعني بركة. احنا بنحب ندمس الفول دايما دايما لما تكون صباح رمضان. كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي. هبدأ أضيف اللون كده شوية بشوية، مش هحط كل كمية اللون اللي معايا. شفتوا اللون كان صغير ازاي والكمية كانت قليلة ازاي معايا، بس هتفرق، هتخلي لون الفول وردي كده وجميل ما شاء الله. بصوا كده يا حبايبي، حطيت شوية وقلبت الفول كله واللون ده حلو. هفضل بس احط له لون حته صغننه كده بسيطه، يعني لغايه لما اتاكد ان الفول بتاعي لونه مناسب جدا ليا، يعني زي ما بنشتريه من بره. هنا بقى اللون ده حلو جدا، بس قلت هزود حته لون بس مهنش عليا، حطيت كده اقل من ربع معلقه وقلبته، مش هضيف لون تاني. خلاص اللون ده مناسب جدا، يعني معلقتين الميه اللي احنا حطيناهم اقل من ربع كوبايه وحاطين عليها سنه صغيره من لون، طلع قمر بالشكل ده. بصوا الساده اللي مضفناش عليه لون حلو ازاي، وكمان اللي متضاف عليه لون جميل جدا. بصوا جمال تحفة مزبد وريحته جميلة، وريحة التدميس في البيت بركة تبارك الرحمن. كل سنة وانتم طيبين. هقولك دلوقتي تخلي بالك لما تيجي تشتري فول من بره ما يكونش فيه ريحة كبريت، عشان ريحة الكبريت دي اعوذ بالله بيضيفوا على الفول المدمس عشان يستوي بسرعة، وعشان مش بيلينوه قبلها بليلة بيضيفوا عليه مية نار علشان يسرع في التسوية. يعني انا المعلومة دي عرفتها، ومن ساعتها قصة ضامنة، ومش بنشتري فول من بره ابدا، وبندمسه بالطريقة القمر السهلة البسيطة الصحية دي. كل سنة وانتم طيبين. يا رب النهاردة تدميس الفول يكون عجبكم، ربنا يبلغنا رمضان. كده اقدر اقول لكم في اخر الكلام صلوا على حضرة النبي العدنان، واشتركوا في القناة لو مش مشتركين، واعملوا لي لايك وسيبوا لي كومنت يفرحني. سلام.